night market. تسألونيش عشان ما اعرفش. كيف ناس قاعدة على الأرض بيشتروا أكل وبقعدوا على الأرض ياكلوا. هاي الرحلة هيك، هاي كلها أشجار مانجو عائمة. Wow. الواحد فعلا حاسس حاله بمغامرة هيك مخيفة. حتى قبل شوي في وحدة هيك اشي نط عليها من الشجرة. الواحد بيسترجيش ينط من هذا، بتعرفيش تحت بالمي ايش فيه. تفضل حفينا بشجرة. طيب.